السلام عليكم، معكم مصطفى بصالح. شكرا على حبكم وعلى كلامكم الطيب وتعليقاتكم الجميلة. الدلع والتحلوين والكلام البنين إلا ما كانوش فيك أختي غير سيري العسكر، حيت باش ربي يخلقك وانت ما تكونش فيك الأنوثة راه مشكلة كبيرة، وبالخصوص ملي كتجي تقول لك حبيبي ما كيبغينيش، ما عرفتش مالو معايا، هو بالسيف اختي ما يبغيكش وانت لسانك مبري منك، كيحس براسو بحال الا كيهضر مع بوج مع صاحبه. كيفاش بغيتيه يبغيك وانت حتى كلمه زوينه ما كتخرج من فمك، وإلا خرجات كتخرج عوجه ما فيها ما يتسمع. عوض ما تحركي ليه الاحاسيس انت كتسكتيهم ليه في مره. بزاف ديال البنات ما عرفتش انا كيفاش فاهمين الحب وكيفاش فاهمين العلاقه ديال الحب. يعني كتقول لك كنبغيه ولكن ما نقولش ليه كلمه زوينه، كنبغيه ولكن ما نحركش ليه احاسيسه، كنبغيه ولكن حرام نهضر معاه هكذا. وملي الحب عندك حرام اش داك ليه؟ جلسي تكمشي وتصنتي لعظامك. العلاقه ديال الحب باش تنجح، وانا كلامي هنا موجه لكل شيء، اللي مزوجه واللي مخطوبه واللي مصاحبه واللي في علاقه حب. الا ما كانش لسانك حلو وما كانش فيه الدلع ما غاديش يبغيك. الراجل فاش كتكون معاه المرأة دلوعة وكلامها عسل كيبقى ديما معها باش يبقى باغي ديك الحلاوة د الكلام والهضرة الزوينة اللي كتذوبو. كاينين البنات اللي فيهم هاد الشي زيادة وخلوق، لسانها زوين وكلامها بنين، وكاينه اللي كتعلم هاد الشي مع الايام، وكاينه اللي ما باغاش تتعلم دايره بحال جدي عندها نيشان. وما كاينش هاد الراجل اللي يبغي وحده ما تعرفش تذوبو. اش غيدير بوحده ما تعرفش تحرك مشاعره واحاسيسه وتلعب ليه على الوتر الحساس؟ اش غيدير بوحده اللي بارده في كلامها ولسانها ما يعرف يقول حتى كلمه زوينه وحنينه؟ هاد الفيديو موجه لاي وحده لسانها ناشف وقلبها بارد واحساسها جامد. ملي كتدخلي في علاقه وبغيتيها تنجح وانتي هكذا لسانك ما فيهش الحلاوه راه مستحيل تنجح. فن الدلع والتحلوين صراحه كل بلاد وكيفاش، كل بلاد وفيها بنات كيعرفوا يدلعوا ويتحلونوا، انما لبنان كنظن هما اللي واعرين بزاف هاد القضيه ديال الدلع والدلال. غير بكلمه طيحك تقول لك غير السلام تمشي لغد ليه تخطبها. نشوفوا هاد الفيديو جميع نشوف بس ايوه تصير ليش لا، نشوف بس جميله كيوت، الرجال يغتصبوا حتى اي شيء في كيف ما شفتوا طريقه باش كتهضر، طريقه لغه الجسد ديالها ساحره، كلها انوثه طاغيه. الراجل يكون إحساسه جامد يتحرك بز منه، ويا ريت البنات يكونوا هكذا. طبيعة الحال كيف ما قلت أنا كنقصد كل شيء حتى المتزوجات، حيث الدلل والدلع من صفات الأنوثة والصرامة والقوة من صفات الذكورة. يعني خلقك الله امرأة وانت إذا خصك تنشري ديك الأنوثة ديالك على راجلك ولا حبيبك. مشيتك، كلامك، الطريقة اللي كتحركي بها قدامه كلها خصها تكون فيها إغراء ودلع. طريقة باش كتهضري صوتك يكون خفيف ويكون فيه إحساس الرغبة. مثلا تقولي ليه توحشتك، راك ما غاديش تقوليها بواحد النبرة قوية وصارمة. مثلا كاين فرق بين توحشتك وتوحشتك، كاين فرق بين كنبغيك وكنبغيك، كاين فرق بين روحي وبين روحي. غادي يقول لك روحي بعدي مني نعل اللي لاقاني معاك خلعتيني. لسانك خصو يكون حلو وديما كلامك فيه احساس، فيه شهوه لحبيبك ولا راجلك. ماشي ملي يقطع التليفون يقول اوف واخيرا قطعت، يولي باغي غير يتفك منك باش تمشي بحالك. لا، خصو يقطع التليفون وصوتك يبقى كيتعاود في ودنو، ديك كلمه كنبغيك تبقى ليه في ودنو بقوه ما قلتيها ليه بكل حب وحنان، تبقى تعاود كنبغيك كنبغيك كنبغيك. ملي تكوني معاه في شي بلاصه الطريقه باش كتحركي وباش كتجلسي وباش كتمشي حتى هي خصها تكون مثيره، وغير يشوف فيك يحس براسو ما قادش يصبر عليك. يعني صوتك، حركاتك، همساتك كتخربقيه، دماغو كيولي معلق بيك، قلبو كيدوب فيك، لسانو كيولي يهضر غير عليك. ملي يولي الراجل تابعك كل ساعه كل دقيقة باغي يسمع صوتك وباغي يتلاقى بك وباغي يشوفك، هنا عرفي انك وليتي كتقني فن الاغراء والدلع. اما الا كيتجنب يهضر معك في التليفون ولا مثلا تلاقيتو هاد السيمانه وداز الشهر وما قالش لك نتلاقاو، عرفي باللي ما قدرتيش توصلي لفن الاغراء، ما قدرتيش تسحريه بلسانك وبجسدك. علاش غادي يتلاقى بك وانت ما حركتي فيه والو؟ علاش غادي يهضر معك في التليفون وانت صوتك بارد ما فيه لا احساس لا دفء لا والو؟ راه انت مثلا حاجه ما كتجذبكش راه ما غاديش تمشي ليها، اغنيه ما كتعجبكش مستحيل تسمعي ليها،
كذلك ومثال، إلا ما تقنتيش فن الدلع والإغراء الراجل ما غاديش يبغيك ويقدر يمل منك وما يكملش في العلاقة، حيث مادام بيناتكم حب. الحب شنو هو؟ الحب إحساس، دفء المشاعر، الكلام الجميل اللي يحرك القلب. وهذا الكلام يكون بطبيعة الحال بالصوت كيف ما قلت خفيف وفيه دلع، واستحضري وانت كتهضري معاه إحساس الشهوة والرغبة. باش يوصل له داك الإحساس من صوتك خاصك تفهمي كلامي مزيان، ماشي تهضري في الجنس ولا ديري معاه الجنس، ولكن صوتك يكون قوي مثير. راه تقدري غير تقولي ليه السلام كيف داز نهارك بصوت فيه حب وتحلوين، راك غادي تذوبيه. وتقدري تقولي ليه كنبغيك كنموت عليك، وإلا صوتك بارد وما فيهش ديك الحرارة راه ما غاديش يحس بها ويعتبرها كلمة عادية بحال أي كلمة. يعني راه ما بقاتش في حبيبي عمري حياتي كبيدة، لا بقات في الطريقة باش كتهضري. تقدري غير تقولي السلام صافا بطريقة لذيذة يدوب فيك وتخليه يحماق عليك. المهم النقطة الأولى صوتك تكون فيه شهوة ورغبة، كيف ما بغى يكون كلامك معاه ديما صوتك فيه ديك الحرارة. النقطة الثانية حركاتك، كنتي مزوجة تحركي قدام راجلك بطريقة مثيرة، تمشي بشوية وحركي ليه الرغبات ديالو غير بطريقة مشيتك، وتلحلحوا شوية وانتي كدوري قدامه بجلابة ولابسة زيف في الدار. مالك في كنازة؟ لبسي شي سروال مزير وشي كيطمة قصيرة وبقيت دوري قدامه، تحناي ودوري وسيري واجي، غادي تهبلي ليه عقله حتى ينوض يتبعك بلا ما يحس. النقطة الثالثة ديما حاولي صدرك يبان، ماشي يبان بمعنى عريان، انما يبان من الحوايج، بمعنى انت لابسه حوايجك مستوره ولكن باين. الراجل كتمشي عينه اكثر للصدر والعنق حيث كتكوني واقفه قدامه مباشره. واحد النقطه غادي نشير ليها، انا مزاوق فيكم الناس اللي كيجيوك يقولوا حرام حلال علاش هاد الشيء، راه القنوات الدينيه موجوده. انا ما قلتش لك دخل عندي اسمع ليا، وهاد قله الوعي هي اللي خلاتنا اللور. ما نهضروش في الجنس، ما نهضروش في الحب، ما نهضروش في العلاقات، حتى ولا كل شيء مكلخ. لا المرأة عارفة كيفاش تعامل الراجل ولا الراجل عارف كيفاش يعامل المرأة، وهذا الشيء اللي كيسبب حالات الطلاق والفراق سواء المتزوجين أو المخطوبين أو العاشقين. عدم الوعي وعدم معرفة كيفاش يتعاملوا مع بعضهم البعض. إذن كيف ما قلت لكم خاصك تكوني إنسانة كتقني فن الإغراء. أنا ما كنقولش لك سيري نعسي معاه، لا، إنما لعبي لي على أعصابه، على الشهوة ديالو، بكلامك كيف ما قلت، وبحركاتك وبهمساتك، وما حد النار في قلبه شاعلة، وما حدك بالدلع ديالك كتزيدي تشعليها نهار على نهار، كتولي الرغبة ديالو فيك قوية. وخصوصا إلا كنتي بعيدة عليه، وحتى إلا كنتي قريبة ما تعطيه والو. ديما اللقاء يكون في مكان عام قدام الناس، ديما خليه باغيك وفي نفس الوقت ما قادرش يوصل لك. وشنو هي الطريقة اللي غادي تبقى عنده باش يوصل لك؟ هي الزواج. اكيد جهدو غادي يتقاضى وصبرو غادي يسالي وغادي يقرر يتزوج بك باش يوصل للانسان اللي جرجراته وعذباته وسهراته وشعلات رغباته. هذه هي المرأة اللي كيتبع الراجل. اما اللي كتقول لك الحب غير السلام والهضره بالعرام ما فيها لا حب لا غرام، هذه راه سميتها عبد السلام، ومستحيل تكون انثى عندها مشاعر وكيان. شكرا لكم على حسن الاستماع والمتابعة، وانا عارف باللي كاينين ناس راقية اللي غادي تفهم كلامي صح وغادي تعرفني شنو بغيت نقصد. وخصكم تعرفوا هاد الشيء اللي قلت كاين في جميع الرجال، وإلا شي واحد قال لك العكس وريه لي اختي نمشي ندير ليه قبة ونبداو نزوروه، حيت غادي يكون شي والي صالح. هذا الحب والجنس وجهان لعملة واحدة، حب بدون رغبة ورغبة بدون حب ما كاينش. الحب والجنس بحال الشمس والقمر، الشمس كتضوي بالنهار والقمر كيضوي بالليل. وسعدات اللي روى المعنى وفهم الكلام. كان معكم مصطفى بصالح، خليت لكم الراحة وتهلاو في راسكم.